سلامي يا العاطل اللي ما لقى له عمل وش فيك بالسوق ما تفتح ما تشتري ولا يتبي مكتب رقي ومفروش زل ومكشخ فرعبها اللي عليها الزري ولا تبي مكتب رقي ومفروش زل ومكشخ فرعبها اللي عليها الزري يا مرحبا جيت لك مدرك ولا بيجهل عشرين عامين وندرس بين مشيو جاري ساعة تخرجت متفائل وبيلي عمل ما عد حصلت لا ريس ولا سامسري من بكر اذهب لسود البيع وفتاح محل خلك امين وفطين وفهم وعب قري خلك مذيب بدورت الفوايد عجل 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 وانا ترى ما ملك الا ثوب فوق ظهري خلك مذيب بدورت الفوايد عجل ما عد بين العماله رزق ما ما حصل والخيمة اللي تظللهم عاب تأثري ما عد بين العماله رزق مهما حصل والخيمة اللي تظللهم عاب تأثري اعطيك قرض الحكومة سد دفاع الأجل هيا اتي وكال على الله في الزواج تحتري خل الحركات بطلة وكب الكسل مادم تفاضي ومتعفي وعظم الكسل خل الحركات بطلة وكب الكسل مادم تفاضي ومتعفي وعظم الكسل صح البلد فيه خير وفيه رزق إنجازل لكنها غلطة الجاني وكلها البري ياخذ على كل عامل مبلغ من أعلى الهلل متستر وكل عامل يلعب ويفتري متستر وكل عامل يلعب ويفتري خل الحلل انت معيون الحكومة كان يشفت الزلز اللي يدري يعلم اللي بالخبر ما أدري لو أنت حاولت تبدأ في علاج الخلل يمديه مات المريض بساحة ولا بري يمديه مات المريض بساحة ولا بري لو أنت حاولت تبدأ في علاج الخلل يمديه مات المريض بساحة ولا بري إن الأمانة عاجز عن السماء والجبل وإن الأمانة حملها الظالم المفتري لكن ربك نكفر عوني وابو جهل والفوز له للكتاب الصديق الجهل لكن ربك نكفر عوني وابو جهل والفوز له للكتاب الصديق الجهل لو كل من شاف غلطة كارثية زعل إن شاف رعا الماكر نادى لها العسكري يمديه نظف البلد من عالم ما تخجل أهل الحيال والغيشش وعلوم ما تنطري يمديه نظف البلد من عالم ما تخجل أهل الحيال والغيشش وعلوم ما تنطري يا بيلا شعب لأمن تحرك صمال يا قضم في الواقفة الخطاب ولا شعاري ملتف حول القيادة والوطن والأهل ويحول الأجراب المعدي على البايطاري ملتف حول القيادة والوطن والأهل ويحول الأجراب المعدي على البايطاري هذا بلدكم ودستور أساس العدل وانتم عيال البلد من بدو ولا حضري إن ما حافظت وطنكم عن نوايا الهمل بكرة فالتقول لي يا فري جيبي فري الله يحفظ الملك ويحفظ ذكى الشبل اللي بقوى العزمة والفعاي الجري هذا ولي العهد يبقى الحصان البطل ما يحصي أمجاده المحفوظ والبحتري هذا ولي العهد يبقى الحصان البطل ما يحصي أمجاده المحفوظ والبحتري ترجمة نانسي قنقر